على رسولك سيدنا محمد وعلى آل رسولك سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك إلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم بشهداء البدريين وبسائر الصحابة أجمعين أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتوافي الآلام وأن تدفعنا عن أهل بلدنا وبيتنا هذا ثم الناك والداء الكامل والوباء الكاتي إنك مجيب سامي وأنت سرب الطاعون والوباء. اللهم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك بداننا وخلص من الفتنة أسرارنا وشغل بالاعتبار أفكارنا. اللهم اغفر لنا ما سلف من